ديك الجن هو عبد السلام بن رغبان، عرف بديك الجن، من شعراء العصر العباسي، ولد وتوفي بحمص في الشام. قال ديك الجن: قولي لطيفك ينثني عن مضجعي وقت المنام، كي أستريح وتنطفي نار تأجج في العظام. دنف تقلبه الأكف على فراش من سقام. أما أنا فكما علمت، فهل لوصلك من دوام؟ قولي لطيفك ينثني عن مضجعي وقت الرقاد، كي أستريح وتنطفي نار تأجج في الفؤاد. دنف تقلبه الأكف على فراش من قتاد، أما أنا فكما علمت، فهل لوصلك من معاد؟ قولي لطيفك ينثني عن مضجعي وقت الهجوع، كي أستريح وتنطفي نار تأجج في الضلوع. دنف تقلبه الأكف على فراش من دموع، أما أنا فكما علمت، فهل لوصلك من رجوع؟ قولي لطيفك ينثني عن مضجعي وقت الوسن، كي أستريح وتنطفي نار تأجج في البدن. دنف تقلبه الأكف على فراش من شجن، أما أنا فكما علمت، فهل لوصلك من ثمن؟